قبل 4 قرون لم تكن هناك أبل أو جوجل أو أمازون. كانت هناك شركة واحدة هي المهيمنة، أسستها بريطانيا بذريعة التجارة، لكن الحقيقة كانت أخطر من ذلك بكثير. قوة ناعمة بريطانية تغلغلت في الهند واستغلت خيراتها. الإمبراطور الذي حكم الهند فعليا آنذاك ووجها استعماريا لبريطانيا بجيش رسمي قوامه 200,000 جندي. شركة الهند الشرقية بين الاحتكار والاحتلال. مع نهاية عام 1600 وقعت الملكة إليزابيث الأولى قراراً يسمح لعدد من تجار لندن بالإمساك بتجارة الهند الشرقية، بلاد ما وراء النهر، ذات المساحات الشاسعة الممتدة من رأس الرجاء الصالح بإفريقيا إلى رأس هورن في أمريكا الجنوبية. وتجمع هؤلاء التجار ليؤسسوا شركة الهند الشرقية، فاحتكرت التجارة الخارجية في بريطانيا، ولم تقوى أي شركة بريطانية أخرى على منافستها. أما في الهند التي كانت إسبانيا والبرتغال تتحكم بتجارتها ومواردها، فقد واجهت الشركة البريطانية فيها منافسة برتغالية وإسبانية كبيرة. فالعالم أجمع كان في حالة نهم وطمع للسلع الهندية من التوابل والمنسوجات والجلود والمجوهرات وغيرها. باتت شركة الهند تعمل باعتبارها منظمة تجارة جزئية ودولة قومية، وحصدت أرباحا طائلة من التجارة الخارجية مع الهند والصين وبلاد فارس وإندونيسيا لأكثر من قرنين من الزمن، كما وضعت نهاية لسيطرة البرتغال التي امتدت لسنوات على معظم التجارة الأوروبية مع الهند والشرق الأقصى. أحدثت الشركة هزة كبيرة في التجارة الهندية البريطانية، إذ باتت أكبر شركة مساهمة في العالم، وتركت بصمة كالشركة الأطول عمرا في يومها، وجنت أرباحا خيالية. بالبداية كانت عبارة عن شركة صغيرة يديرها رجل من بيته هو السير توماس سميث، وكان كادرها عبارة عن 6 موظفين فقط. مع حلول عام 1700 كان السير سميث يعمل مع 35 موظف دائم في مكتبه الصغير في لندن. لكن قفزة كبيرة حدثت للشركة التي سيطرت مع الوقت على إمبراطورية شاسعة تضم ملايين الأشخاص و159 موظفا دائما في لندن، وباتت ذراعا قوية للإمبراطورية البريطانية في جنوب آسيا، والحاكم الفعلي للاستعمار في أجزاء كبيرة من الهند. قوة ناعمة. كانت شركة الهند الشرقية أكبر من عدة دول. كانت في الأساس الإمبراطور الفعلي لأجزاء كبيرة من الهند، التي كان اقتصادها أحد أكثر الاقتصادات إنتاجية في العالم في تلك المرحلة. اعتمدت شركة الهند الشرقية في القرنين 17 و18 على تشغيل الأفارقة، معتمدة على عمالة العبيد الذين كانوا يستقطبون من غرب إفريقيا وشرقها، وتحديدا من موزمبيق ومدغشقر. فبات للشركة نشاط كبير في تجارة العبيد عبر المحيط الأطلسي. وبحلول عام 1800 بات للشركة جيشها الخاص المكون من 200,000 جندي، وهو ضعف عدد أفراد الجيش البريطاني نفسه في ذلك الوقت. واستخدمت جيشها للسيطرة على المدن الهندية وإخضاعها لاتفاقياتها التجارية. فكان أفراد الجيش يجتاحون الولاية تلو الأخرى، ويفرضون شروط الشركة التجارية والضرائب المدمرة، فيستغلون اقتصادها وينهبون خيراتها ويختطفون عمالها المهرة لضمهم لعمالة الشركة. التجارة والدم. اللحظة الفاصلة في عهد الشركة كانت بعد معركة بلاسي عام 1757، حيث اشتعلت حرب بين البنغال الغاضبين من الشركة ورجال شركة الهند الشرقية. كانوا 50,000 جندي هندي تحت قيادة نواب البنغال الذي كان حاكم ولاية البنغال آنذاك، وكان ساخطا على الشركة وإدارتها بسبب تهربها من دفع الضرائب للحكومة الهندية وتسببها بخسائر كبيرة للاقتصاد الهندي. لكن الحقيقة كان كل ذلك بموافقة المصرفيين الهنديين من خلال صفقات قانونية
أبرموها هؤلاء مع القائد العسكري للشركة في البنغال روبرت كلايف. لذلك رفض أغلب أفراد الجيش الهندي القتال في معركة بلاسي، وكان المستفيد الأكبر من هذه المعركة هو كلايف، الذي حصل للشركة على سلطات ضريبية واسعة في البنغال، أكثر المقاطعات ثراء في الهند آنذاك، ونهب كنوز نواب وشحنها إلى لندن واحتفظ لنفسه بالكثير منها. وقد بدأ نشاط الشركة فعليا يتحول من تجارة إلى احتلال. ففي عام 1784 أقر البرلمان الهندي قانونا منح الحكومة البريطانية السيطرة على الأراضي التي تحوزها الشركة من الهند. ولم تكن هذه أصعب فصول تاريخ الشركة هناك، فممارسات جيشها سيء السمعة أشعلت الانتفاضة الهندية المعروفة باسم التمرد الهندي، حيث قاد جنود هنود من المتواجدين داخل الجيش البريطاني التابع للشركة قادوا تمردا داخل الجيش على ضباطهم البريطانيين. ودعم الشعب الهندي الناقم على الشركة وجيشها تمرد هؤلاء، واشتعل قتال استمر لأكثر من عام ارتكبت فيه مجازر وفظائع ومذابح. الفصل الأخير. أحد أصعب فصول الشركة كان من الصين، إذ عملت الشركة على تهريب الأفيون إلى الصين بشكل غير قانوني، وذلك بتبديله بالسلعة التجارية الأعلى قيمة في البلاد وهي الشاي. فالصين الغنية بالشاي كانت ترفض مقايضة سلعتها تلك إلا بالفضة، وهي سلعة غير متوفرة كثيرا في بريطانيا. لذلك لجأت الشركة إلى انتهاك حظر الأفيون، وذلك ببيعه لتجار السوق السوداء في الصين، مما أدى إلى تدفق الشاي إلى بريطانيا، وبالتالي وضع ملايين الصينيين تحت براثن الأفيون، ما استدعى تحركا عاجلا من الحكومة الصينية لفرض إجراءات صارمة على هذه التجارة لترد بريطانيا بإرسال سفن حربية. فاشتعلت حرب سميت بحرب الأفيون عام 1840 انتهت بفوز كاسح لبريطانيا، وكشفت انتهاكات كبيرة للشركة الهندية. مع حلول منتصف القرن التاسع عشر بلغت معارضة الشركة أعلى مستوياتها في الهند وخارجها وحتى في بريطانيا نفسها، وذلك من التجار البريطانيين المتضررين من ممارسات الاحتكار لهذه الشركة، ليتعدى الغضب بذلك الغضب الأخلاقي إلى غضب تجاري وسياسي أدى في النهاية إلى موت الشركة. تقول إيميلي إريكسون: من الصعب فهم الهيكل السياسي العالمي دون فهم دور هذه الشركة. لا أظن أنه سيكون لدينا نظام اقتصادي رأسمالي عالمي يبدو كما هو عليه الآن لو لم تصبح إنجلترا قوية بشكل فريد في هذه المرحلة من التاريخ.